زين انا شلون احصل غساله بقيمه 2500 دينار؟ تردين غساله العمر وبالك ترتاح من عندها؟ تعال انا اقول لكم، كل اللي عليكم تسووه تشترون اي منتج من شركه بتر فلاي. على سبيل المثال مثلا عندنا هسه هذا منظف العبي او منظف متعدد الاستعمال راح يكون سعره 3000 دينار، او منظف السجاد راح يكون سعر مالته 3000 وربع. براس السنه راح اسوي لكم القرعه، ومو فقط غساله واحده لا، راح تكون غسالات عدد اثنين. كل اللي عليكم تسووه تشترون منتجات من اورو بلس او منتجات من بتر فلاي وتدخلون كابور قرعه. اهلا وسهلا بكم.